السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. دروس القاعدة النورانية. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 11. واو فتح نون سكون ود، حا فتح را سكون حر ود حر. حمزة فتح خا سكون أخ، را فتح را أخ را. جيم فتح جا أخ را جا. حمزة فتح را سكون أر. سين فتح سا أرسا. لام فتح لا أرسلا. حمزة فتح غين سكون أغ. طا فتح طا أغطى. شين فتح شا أغطاشا. حمزة فتح فا سكون أف. لام فتح لا أفلا. حا فتح أفلاحا. حمزة فتح كاف سكون أك. را فتح را أكرا. ميم فتح ما أكرما. حمزة فتح لام سكون ال. حا فتح الها. ميم فتح ما الهاما. حمزة فتح نون سكون أن. شين فتح شا أنشا. را فتح را أنشارا. حمزة فتح نون سكون أن. قاف فتح قا أنقى. ضاد فتح ضا أنقضى. دال فتح ميم سكون دم. دال فتح دا دم دا. ميم فتح ما دم دام. عين فتح سين سكون عس. عين فتح ع عس ع. سين فتح سا عس عسا. حمزة فتح عين سكون أع. با ضم بو أعبو. دال ضم دو أعبدو. نون فتح عين سكون نع. با ضم بو نعبو. دال ضم دو نعبدو. يا فتح خا سكون يخ. را ضم رو يخرو. جيم ضم جو يخرج. يا فتح سكون يح. سين فتح سا يحسا. با ضم بو يحساب. يشرب يشهد. ترهق تعرف. تقسم يبدئ. ينفخ ينقلب. يوسوس ثقلت. حشرت سطحت. كشطت نشرت. نصبت أثرن وسطن. فرغت تأتون. يسقون يفعلون يعملون يعلمون يضحكون يكسبون يدخلون ينظرون تعبدون أنعمت أنذرنا أنزلنا خلقنا رفعنا وضعنا. نطفة عبرة زجرة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.